ما عليكم بآمنة، مخلية مكانها وجاية نايمة هنا. بطل اجيب ابوس ايدك. ها. اشكرك، اشتريت لي. شوف الله يا جماعة، ما اعرف شو اقول لكم، صباح الخير، مساء الخير. طبعا شوفوا الساعة هسه 3، ما اقدر ابد، ما اقدر انام، بس اكو ببالي ايس كريم يطلع من بالي. كلش مشتهية الموطة الدولار مال ايس كريم، ابد ما دا اقدر انام. اقول خطي الرجال هسه منين يجيب، ما اعرف شنو، هذا الشغلات كلها دا افكر بيها، بس ما اقدر انام، ما اقدر، شوي باقي ابكي، ما اعرف، ماكو حل. هسه قوم طه يروح يدبر لي ان شاء الله، بلكم لقى فد دكان مفتوح فد شي. ما عليكم بآمنة، مخلية مكانها وجاية نايمة هنا. طبعا هاي كل يومين تجي هنا ونرجعها، وتجي هنا ونرجعها. سعوفكم من هاي. طه، طه. مشتهية آيس كريم دولدرما، قوم اشتري العافية الله عليك. ساعة بيش؟ ساعة شوية ويصير 3. صدق؟ ايه. بس هيك باللي آيس كريم بس. متى شق الله عليك؟ قوم، قوم جيب لي موطة. صدق؟ اي والله صدق، قوم. وين اجيب لك؟ ما اعرف انا، ما علي، انت لازم تدبر. زين. ولك قوم هسه ابكي، هسه ابكي على الموطة. لك قوم، ما دا اشاق الله، قوم طه، قوم. شوف دا اصورك همينة، اصور بطولاتك شلون راح تجيب لي، وهاي بعد شو تريد، والمتابعين راح يشوفونك، اذا ما تجيب لي يصير عيب. يلا قوم، قوم جيب لي موطة. ولك ما شقة وياك، صدق صدق كلش متوحمة على الموطة الايس كريم، اذا ما تجيب هسه اقعد ابكي. يلا قوم. الحلات كلها مستودع. وايد عافية، قوم بركة ماكو فد واحد مفتوح. ماكو هيك بس. تقوم، تقوم، قول يا الله قوم. اكو موطة بهاي الساعة. ساعة بيش؟ ساعة هسه اكو، من وين اجيب لك؟ محلات مفتوحة هسه؟ ليش بالمحل؟ المحل مالتنا شو اسوي؟ بلكي لقيت ان شاء الله هنا. ان شاء الله، ان شاء الله، يا الله. اذا ما لقيت هنا شو تسوي؟ لازم تروح على محلكم. في مال ان شاء الله تلقى. هاي الساعة شو القى محلات مفتوحة؟ يا الله، القى بلقى ان شاء الله. يا محل هسه القى ما مفتوح. كل زين. إذا ما مفتوح هذا نروح على السوق. شوف. ماركت هنا. ماركت. ماركت. جهة السوق. Süt, kakao, karamel, portakal, orman meyve, kokteyl, karışık meyve. الحمد لله لقيت موطة واخيرا. انا متعود لعبد الرحمن لامينه سدف من تشتهي بالليل تشتهي، شو اسوي؟ متعود. الحمد لله اخير لحظه لقيت. بارد همينه. واو. شلون موطة، شلون موطة. هسه السدف تخبل بهاي سدف، هسه تخبل. او عود هاي التعب، خلوا لايكات هواية واشتركوا بالقناة. الجو بارد. وايد تعبتك حياتي، اشكرك. انا متعود. اشكرك. من يجي شو اسمه مالتي؟ يواش. يجي مالتي. وي طفيته. من يجي شو اسمه توحمين. تعال تعال تعال، شوف الله. شوفي، خلي يشوف المشاهدين لما هاك هاك كيف. شوف هاك الجاي. كله الك، مو هم الك، هم اذا بقى الك جهنم من اليوم. شوف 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 شوف، الله الله، شوف ريحة تخبل. الله، هسه تمام. سدف، هاي البرد شلون تشتهين؟ واي. هاي البرد. هاي البرد. هسه مو تقول. هسه الطفل يطلع موطه ملون، يطلع موطه ملون، لو ابيض يطلع، لو اسود يطلع، لو ها. يا بهاي البرد، قول بهاي الصبح شلون تشتهيها. اي والله انا متعود، اني متعود، بس انا قلت لك. وتاجي ابوس ايدك. ها ليش؟ اشكرك اشتريت لي. سلام، انا مو قلت لك انت بس لا تشتهين بالليل، ها؟ لا نوم لا. شو اسوي؟ شو اسوي؟ والله حتى عبد الرحمن عين هيك وقت الساعة 3 قمت من النوم مشتهية لحم، أي شيء لحم، والله بكيت على مود اللحم. هالمرة الحمد لله لحقتني. جبت لي بالعافية. ما كنتش طيبة، ما أعرف شلون آكلها، هيجي لو هيجي. الله، تعال كل انت منها، تعال انت كل. سلام. ها. لا ولك صبح شو اشتهي باي الصبح؟ هيك. ادري شو اشتهي باي الصبح. والله يكتب اجرك ان شاء الله، كلش ممنون من عندك. هسه الطفل يطلع موطن ملون. كل شيء رحت على السوق، والله رحت على السوق، رحت على المحل مالتنا. والله المحل الثاني. اي هذولاك يفتحون. اي يسوون شو اسمه موطات. سويت كيلو. شوف شوف شوف. سويت كيلو. طيب كلش طيبة. جبت. رحت على السوق، شو اسوي؟ هم زين. هم زين لقيت سيارة. كله طيب تعرف؟ أشوف هذا أخضر. الله الله يكتب أجرك إن شاء الله. بالعافية. واي. ما عندي غير شغلة بالدنيا. واي وأخيرا. واي بس تعبتك والله. والله تعبتك. ها. متعلم أني سدف تعرفين. بس هو مرات دوامه صباحي. يعني يطلع من الفجر هيك. بس هسه كان دوامه ظهري وانا ما خليتيه. فشو اسوي والله مو بيدي. مو بيدي والله. قسمه شو نسوي؟ كلش مشتهيه من هذا شو اسوي؟ انا قلت بس لا يطلع شو اسمه توحمين بالليل. مش ماله مشتهي موطه ملون، يعني الطفل يطلع ملون. ملون يطلع. اكثر شيء هذا طيب وهذولا. انت تحبين الحلا؟ لو الحامض مالتها همينه. كلها كلها. اي شيء. بس يصير موطه. اي شيء يصير. بس يصير موطه. بس يصير موطه. والله برد قلبي والله. يا اشيل هذا همين الفعل همينه. يعني بس تريد تذوقينه مو؟ لا يا ذوق اكل هوايه. يخبطها. الله يخليك والله ماكو مثل طه زوجي. يعني بهاي البلد بهاي الفجر طلع دور لي على موطه. وعلى السوق همينه. لو ابوس ايدك ورجلك همينه. لا استغفر الله، لا لا بالعكس. كلش ممنون عنك. هذا واجب. الله يخليك. واجب. من يتزوج لازم يتحمل كل شيء، لازم يشيل كل العائلة. تعرف اكو فد فيلم هندي. يا هلي إيه. المرية بالليل عين نفس الشيء توحم على موطة. صدق؟ يقومون اثنيناتهم يدورون بالشوارع موطة، بالاخير يلقون وياكل. انا من لو شفت تجي وياك ندور بالشوارع. ايه بس انا قلت هسه ما راح تلقى. لا مستحيل ما فكرت هاي، فكرت قلت بالمحل اكو. والله سيارة جتي، اعرف هاي وقت يطلعون السيارات، والله جتي رأسا. يعني رحت لحد الشغل وجيت. اي والله شو اسوي؟ والله يوم بيوم انت تكبر بعيني. ليش انا مو كبران بعينك؟ بعد اكثر بعد اكثر بعد. يعني ايش قد؟ من 100 ايش قد؟ 100 صار 101. صار مليون. جماعة قالوا لي انت مسائي لو صباحي. قلت انا مسائي، بس مسائي. صديقي قال متوحم، والله زوجتي متوحمه، قال والله، قال والله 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 عوافي لك. ودي والله قلت لهم، والله قلت لهم، قال عوافي والله. هم زين ما قالوا، قلت له تعال اشتغل جاي جاي. لا قال عوافي، لا ما يدخلون. شو يعني تركيا مو مال شو اسمه، على راحتك تجي، على راحتك تروح. سدف انا اروح انام. روح نام. اي والله انا يعني دوام الظهر. يلا زين حياتي والله انا اروح عنك. الله يخليك، انتم ادعوا له، ادعوا لي، حطوا لايكات هوايه هوايه. الله عليكم، الله عليكم، الله عليكم، ما استاهل. الله عليكم ما استاهل. انتم احكموا بعد، انتم احكموا بعد. والله تستاهل مليون like، والدعاء همينه ان شاء الله. كلكم ادعوا له، يقول الله ان شاء الله يفتح رزقك ويوفقك ويسوي كل اللي بقلبك. والله يلا انا اروح انام، ترى انا عيني صار احمر.